المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين، أما بعد. حياكم الله جميعا ومرحبا بكم إلى هذه المجالس العلمية التي نسأل الله جل وعلا أن ينفعنا بها وأن يجعلها في موازين حسناتنا يوم أن نلقاه. بداية نذكر بعض الفوائد حول حضور مثل هذه المجالس. لعل من أهمها أن السماع والتحمل للعلم بطريق الاستماع هو سنة عن النبي صلى الله عليه وسلم، فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تسمعون ويسمع منكم ويسمع ممن سمع منكم. ويظن بعض الناس أن السماع والتحمل للعلم بطريق المشافهة والرواية ليس إلا في القرآن والسنة، هذا ليس بصحيح. بل كل العلم يروى وينقل، سواء كان علما شرعيا أو غير علم شرعي. من أسند لك فقد أحالك. وكان السلف الصالح وغيرهم من أعلام القرون لا يشرحون كتابا ولا يحشون عليه ولا يعلقون عليه بأدنى تعليق ما لم يكن لهم حق روايته عن مؤلفه. وكما ذكر الحافظ بن حجر رحمه الله تعالى في مقدمة فتح الباري، قال: الأسانيد أنساب الكتب. الأسانيد أنساب الكتب. ولما شرح الزبيدي رحمه الله تعالى تاج العروس قدم في مقدمة الكتاب بأسانيده إلى الفيروزبادي صاحب القاموس المحيط. ومن فوائد هذه المجالس بالذات التي هي جرد للمتون الفقهية التعرف على مناهج الفقهاء في الاختصار، فإن الكلمة تنطوي على معان قد تشرح في صفحات. ومن الفوائد المهمة معرفة رأي الجمهور في المسائل المتفق عليها في المتون الأربعة. ومن الفوائد كذلك معرفة الاختيارات والتفردات في كل مذهب. ومن الفوائد، ولعل هذه الفوائد الخاصة، هي مراجعة المحفوظ لمن كان حافظا لشيء من هذه المتون. هذه بعض الفوائد التي كتبتها برأس القلم هنا في المسجد بعد أن وصلت إلى هنا. نبدأ برسالة ابن أبي زيد القيرواني، وقد شغب علي بعض المشاغبين منكم في الظهر وأنا متعب جدا، وهو يناظرني ماذا ستبدأ به. ودائما الذي في مكان بعيد لا يتصور وضع الذي يخاطبه، خاصة بالرسائل في الواتس. هل ستبدأ بدليل الطالب؟ هل سترتب على التاريخ؟ هل كذا وكذا؟ قلت له: سنبدأ بالرسالة لابن أبي زيد القيرواني لأسباب ليس هناك وقت أن أشرحها لك. ولعل أهم هذه الأسباب لماذا بدأنا بالرسالة لجلالة الرجل، فابن أبي زيد القيرواني هو أجل الأربعة، فله حق التقديم. الأمر الثاني أنه جعل الرسالة جامعة للفقه وأصول الدين. رسالته ليست كبقية المتون الأخرى، فكان له حق التقديم. الأمر الثالث أنه وقع اتفاقاً أن الأسانيد تبدأ بمالكيين التي لدي، فهذه المناسبة الثالثة التي جعلتني أبدأ برسالة ابن أبي زيد القيرواني. ونبذة يسيرة جدا عن
ابن أبي زيد القيرواني. هو العلامة أبو محمد بن أبي زيد القيرواني عبد الله بن أبي زيد عبد الرحمن النفزي بالزاي المعجمة، وقيل النفزاوي، وهذه معروفة في صيغ الأنساب. يعني لو أردنا أن ننسب إلى أبها نقول الأبهي، الأبهوي، الأبهاوي بالنسبة للبلد. وقيل أنها قبيلة من قبائل البربر، بل وقيل غير ذلك في معناها، قيل أنها نفزة بلد من بلاد الأندلس، وكان استقراره بعد ذلك في القيروان. ولد سنة 10 و300 وتوفي بها سنة 86 و300 الهجرة على الصحيح، عن 76 عاماً رحمه الله تعالى. كان من وجوه أهل العلم ورفعائهم، معنياً بلزوم السنة والأثر والرد على أهل الأهواء والبدع، وبخاصة العبيديين والطرقية أي المتصوفة، ولمعرفته ونبوغه في مذهب الإمام مالك كان يسمى بمالك الصغير. وكان رحمه الله تعالى عالماً فقيهاً ورعاً كريماً ممدحاً ثرياً عالي الهمة، سرياً حصلت له إمامة المالكية بل أهل السنة كافة في المغرب في زمانه. وكان عالي الإسناد، معنياً بلقاء الشيوخ والأخذ عنهم واستجازتهم غرباً وشرقاً، لا سيما في رحلته الحجازية لأداء فريضة الحج. ولهذا احتوشه الطلاب وكثر عنه الآخذون، وصار طلب العلم وتعليمه صنعته وتدريسه حرفته، فشهد درسه الكبار وتخرج به الأقران وألحق الأحفاد بالأجداد. وهذه عبارة تستخدم عند أهل الحديث، يعني يقول ألحق الأحفاد بالأجداد، بمعنى أن الجد تتلمذ عليه والأب ثم الحفيد. هذا يدل على علو الإسناد. وكان له في التأليف ريادة، وفي صنعته عناية، وعلى عبارته حلاوة وطلاوة. بلغت مؤلفاته نحو 40 مؤلفاً في التفسير والحديث والفقه والرد على المخالفين. وكان أول مؤلفاته الرسالة، ولهذا قالوا فيها هي باكورة السعد وزبدة المذهب. وقد كتبها استجابة لرغبة بلديه ومؤدب الصبية ومعلمهم القرآن الكريم أبي محفوظ محرز بن خلف البكري التونسي المالكي، المولود سنة 40 و300 للهجرة، متوفى سنة 13 بعد 400 للهجرة. هذه معلومات مختصرة حول ابن أبي زيد. أما الرسالة فقد اشتهرت في زمنه وبعد زمنه اشتهاراً عظيماً إلى يومنا هذا. وكان أول شروحها لتلميذه أبي بكر محمد بن موهب المتوفى سنة 6 و400 للهجرة. وقيل بل أول شارح لها هو القاضي عبد الوهاب بن نصر المالكي البغدادي المتوفى سنة 22 و400 للهجرة، وهو مالكي معروف. وقد بيعت أول نسخة من شرحه لها ب100 مثقال ذهب. وهذان الشرحان يلتقيان مع ابن أبي زيد رحمه الله تعالى على طريقة السلف كما ذكر ذلك ابن القيم. أما جل الشروح المطبوعة لبعض المالكية وغيرهم من المتأخرين فهي على طريقة الخلف في الحيدة عن مذهب السلف في بعض القضايا التي حصل فيها الخلاف. وقد تناولها علماء آخرون بالنظم، منها نظم في 90 بيتاً لمقدمة الرسالة في الاعتقاد للشيخ أحمد بن مشرف أو مشرف المالكي الأحسائي المتوفى سنة 85 و200 بعد 1000 للهجرة، وهذا طبعته جامعة الإمام. ومن قبل أفرد المقدمة الخفاف المالكي وغيره رحمهم الله جميعاً.
مقدمة هذه الرسالة، وهو سبب تقديمها في الرواية والإقراء والإسماع، أن مقدمتها على وجازتها حاوية لأصول الاعتقاد في الإسلام على طريقة سلف هذه الأمة وخيارها من الصحابة رضي الله تعالى عنهم، في بيان حقيقة الإيمان وأركانه الستة، وتقرير توحيد الله سبحانه في أسمائه وصفاته كالاستواء وإثباتها على حقيقتها وتفويض كيفيتها إثباتا من غير تفويض للحقيقة ولا تشبيه ولا تمثيل ولا تعطيل، رحمه الله رحمة واسعة. هذه مقدمة يسيرة حول كتاب الرسالة لابن أبي زيد القيرواني ولماذا ابتدأنا به. الآن إلى سياق الإسناد إلى الرسالة. أروي بحمد الله تعالى كتاب الرسالة ابن أبي زيد القيرواني إجازة عن الشيخ العلامة السفير عبد الوهاب دكري المالكي المتوفى سنة 20 و400 بعد الألف، وعن علامة المغرب محمد بن عبد الوهاب المنوني المالكي المتوفى سنة 20 و400 بعد الألف، رحمهم الله تعالى. كلاهما عن المحدث الكبير عبد الحي بن عبد الكبير الكتاني المتوفى سنة 82 و300 بعد الألف، وهو صاحب كتاب فهرس الفهارس. حاء أي تحويل للإسناد. وأعلى روايتي لهذا الكتاب عن الشيخ الفقيه الفرضي عبد الفتاح حسين راوة الحضرمي، توفي رحمه الله سنة 24 بعد 400 والألف للهجرة. والشيخ العلامة المعمر الأديب عبد الله بن أحمد الناخبي، توفي سنة 28 و400 بعد الألف، يمني من حضرموت. ثلاثتهم عبد الحي الكتاني وعبد الفتاح راوة وعبد الله الناخبي عن عمر بن حمدان المحرسي المدني المالكي المتوفى سنة 68 و300 بعد الألف، عن أبي الحسن علي بن ظاهر الوتري المدني الحنفي المتوفى سنة 22 و300 بعد الألف، عن الشيخ عبد الغني بن طالب المدني المتوفى سنة 98 و200 بعد الألف، عن العلامة عبد الرحمن بن محمد الكزبري المتوفى سنة 85 و100 بعد الألف، عن أحمد بن عبيد العطار الدمشقي المتوفى سنة 18 و100 بعد الألف أو 200 بعد الألف، عن الشيخ إسماعيل العجلوني المتوفى سنة 62 و100 بعد الألف، وأبي المعالي محمد بن عبد الرحمن العامري الشهير بابن الغزي المتوفى سنة 67 و100 بعد الألف، عن أبي المواهب ابن عبد الباقي الحنبلي المتوفى سنة 26 و100 بعد الألف، عن النجم محمد بن بدر الغزي الدمشقي المتوفى سنة 61 بعد الألف، عن والده الشيخ البدر محمد بن الرضي محمد الغزي المتوفى سنة 84 و900 للهجرة، عن شيخ الإسلام زكريا الأنصاري متوفى سنة 26 و900. وجميع الأسانيد والكتب في ثبت شيخ الإسلام زكريا الأنصاري، وسيطبع قريبا بتحقيقي خلال 3 أشهر 4 أشهر إن شاء الله سيكون في السوق، وجميع الأسانيد فيه. قال شيخ الإسلام: أخبرني بها أبو إسحاق إبراهيم بن صدقة بن إبراهيم الحنبلي الصالحي إذنا، توفي سنة 58 و800 للهجرة، عن الفقيه أبي عبد الله محمد بن عرفة الورغمي المالكي التونسي المتوفى سنة 30 و800. قال: أنبأنا أبو عبد الله محمد بن جابر الوادياشي المتوفى سنة 49 و700، وهذا له ثبت الوادياشي معروف مطبوع. عن أبي محمد عبد الله بن محمد بن هارون محمد بن عبد العزيز بن إسماعيل الطائي القرطبي المعمر نزيل تونس، توفي سنة 2 و700 للهجرة. عن أبي القاسم بن محمد بن أحمد بن محمد بن سليمان الأنصاري الأوسي القرطبي المعروف بابن الطيلسان، توفي سنة 42 و600 للهجرة. عن عبد الحق بن محمد بن عبد الخالق بن أحمد الخزرجي القرطبي المتوفى سنة 24 و500 للهجرة. عن أبي عبد الله محمد بن فرح مولى بن الطلاع متوفى سنة 97 و400 للهجرة. عن أبي محمد مكي بن أبي طالب حموش بن محمد بن مختار القيسي القيرواني ثم القرطبي المقرئ الشهير صاحب التصانيف، توفي سنة 37 و400 للهجرة. وأبي عبد الله محمد بن عبد الله بن سعيد بن عابد المعافري القرطبي المتوفى سنة 39 و400 للهجرة، كلاهما عن أبي محمد
عبد الله بن أبي زيد القيرواني المالكي الإمام العلامة القدوة الفقيه عالم أهل المغرب، ويقال له مالك الصغير، متوفى سنة 86 و300 للهجرة رحمه الله تعالى، فذكر الرسالة. والآن إلى الشروع في قراءتها. يبدأ معنا القارئ الكريم الشيخ عبد الله، فليتفضل. تفضل الشيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين باسانيدكم حفظكم الله تعالى الى ابي محمد عبد الله بن ابي زيد القيرواني رضي الله عنه وارضاه. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. قال ابو محمد عبد الله بن ابي زيد القيرواني رضي الله عنه وارضاه: الحمد لله الذي ابتدأ الإنسان بنعمته وصوره في الأرحام بحكمته وأبرره إلى رفقه وما يسره إلى رفقه وما يسره له من رزقه، وعلمه ما لم يكن يعلم، وكان فضل الله عليه عظيما، ونبهه بآثار صنعته، وأعلم إليه على ألسنة المرسلين الخيرة من خلقه، فهذا من وفقه بفضله، وأضل من خذله بعدله، ويسر المؤمنين باليسرى، وشرح صدورهم للذكرى، فآمنوا بالله بألسنة الناطقين وبقلوبهم مخلصين، وبما أتتهم به رسله وكتبه عاملين، وتعلموا ما علمهم، ووقفوا عندما حد لهم، واستغنوا بما أحل لهم عما حرم عليهم. أما بعد، أعاننا الله وإياك على رعاية ودائعه وحفظ ما أودعنا من شرائعه، فإنك سألتني أن أكتب لك جملة مختصرة من واجب أمور الديانة، مما تنطق به الألسنة وتعتقده القلوب وتعلمه الجوارح. هذا يسمى سبب التأليف، يعني سبب تأليف هذا الكتاب هو سؤال أحد تلامذة ابن أبي زيد كما ذكرنا لكم في المقدمة. نعم. وتعلمه الجوارح وما يتصل بالواجب من ذلك من السنن من مؤكدها ونوافلها وضرائبها، وشيء من الآداب منها، وجمل من أصول الفقه وفنونه، على مذهب الإمام مالك بن أنس رحمه الله تعالى، وطريقته مع ما سهل سبيل ما أشكل من ذلك من تفسير الراسخين وبيان المتفقهين، لما رغبت فيه من تعليم ذلك للوالدان كما تعلمهم حروف القرآن ليسبق إلى قلوبهم من فهم دين الله وشرائعه ما ترجى لهم بركته وتحمد لهم عاقبتهم. فأجبتك إلى ذلك لما رجوته بنفسي، ولك من ثواب من علم دين الله أو دعا إليه. واعلم أن خير القلوب أوعاها للخير، وأرجى القلوب للخير ما لم يسبق الشر إليه، وأولى ما عني به الناصحون ورغب في أجله الراغبون إيصال الخير إلى قلوب أولاد المؤمنين ليرسخ فيها، وتنبيههم على معاني الديانة وحدود الشريعة ليراضوا عليها، وما عليهم أن تعتقدوا من الدين قلوبهم وتعملوا به جوارحهم، فإنه روي أن تعليم الصغار لكتاب الله يطفئ غضب الله، وأن تعليم الشيء في الصغر كالنقش في الحجر، وقد مثلت لك ذلك ما ينتفعون إن شاء الله بحفظه، ويشرفون بعلمه، ويسعدون باعتقاده والعمل به. وقد جاء أن يؤمروا بالصلاة ل7 سنين، ويطلق عليها ل10، ويفرق بينهم في المضاجع. هذا حديث مشهور لكن متكلم في أسانيده، ومن أهل العلم من حسنه. نعم. فكذلك ينبغي أن يعلموا ما فرض الله على العباد من قول وعمل قبل بلوغهم، ليأتي عليهم البلوغ وقد تمكن ذلك من قلوبهم، وسكنت إليه أنفسهم، ونست بما يعلمون به من ذلك جوارحهم. وقد فرض الله سبحانه على القلب عملا من الاعتقادات، وعلى الجوارح الظاهرة عملا من الطاعات. وسأفصل لك ما شرط لك ذكره بابا ليقرب من فهم متعلميه إن شاء الله تعالى، وإياه نستخير وبه نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد نبيه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. باب ما تنطق به الألسنة وتعتقده الأفئدة من واجب أمور الديانات، من ذلك الإيمان بالقلب والنطق باللسان أن الله إله واحد لا إله غيره، ولا شريك له. في بعض النسخ هنا عنوان ما يعتقد في الذات الإلهية، بعض النسخ فيها. نعم. من ذلك الإيمان بالقلب والنطق باللسان أن الله إله واحد لا إله غيره، ولا شبيه له، ولا نظير له، ولا ولد له، ولا والد له، ولا صاحبة له، ولا شريك له، ليس لأوليته ابتداء ولا لآخريته انقضاء، لا يبلغ كونها صفته الواصفون، ولا يحيط بأمره
نعم، وقع في بعض النسخ العليم الخبير بدلا من العالم، وهو أولى لأنه هكذا ورد في القرآن العليم الخبير، ولم يرد العالم إلا مقيدا عالم الغيب أي بالغيب. نعم. وأنه فوق عرشه المجيد بذاته وهو في كل مكان بعلمه خلق الإنسان ويعلم ما توسوس به نفسه وهو أقرب إليه من حبل الوريد وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. على عرش استوى وعلى ملكه احتوى وله الأسماء الحسنى والصفات العلى. لم يزل بجميع صفاته وأسمائه تعالى أن تكون صفاته مخلوقة وأسماؤه محدثة. كلم موسى بكلامه الذي هو صفة ذاته لا خلق من خلقه وتجلى للجبل فصار دكا من جلاله. وأن القرآن كلام الله ليس بمخلوق فيلين ولا صفة لمخلوق فينفذ. والإيمان بالقدر خيره وشره كله ومره وكل ذلك قدره الله ربنا ومقادير الأمور بيده ومصرفها عن قضائه. علم كل شيء قبل كونه فجرى على قدره. لا يكون من عباده قول ولا عمل إلا وقد قضاه وسبق علمه به. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. يضل من يشاء فيخذله بعدله ويهدي من يشاء فيوفقه بفضله. فكل ميسر بتيسيره إلى ما سبق من علمه وقدره من شقي أو سعيد. تعالى أن يكون في ملكه ما لا يريد أو يكون لأحد عنه غنى أو يكون خالق لشيء إلا هو رب العباد ورب أعمالهم والمقدر لحركات وآجالهم الباعث الرسل إليه لإقامة الحجة عليهم. ثم ختم الرسالة والنذارة والنبوة بمحمد نبيه فجعله آخر المرسلين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أنزل عليه كتابه الحكيم وشرح به دينه الطويل وهدى به الصراط المستقيم. وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من يموت كما بدأهم يعودون. وأن الله سبحانه ضاعف لعباده المؤمنين حسنات وصلح لهم بالتوبة عن كبائر السيئات وغفر لهم الصغائر باجتناب الكبائر وجعل من لم يتب من الكبائر صائرا إلى مشيئته. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. ومن عاقبه بناره أخرجه منها ومن عاقبه الله بناره. نعم. ومن عاقبه الله بناره أخرجه منها بإيمانه فادخله به جنته. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ويخرج منها بشفاعة النبي من شفع له من أهل الكبائر من أمته. وأن الله سبحانه قد خلق الجنة فأعدها دار الخلود لأوليائه وأكرمهم فيها بالنظر إلى وجهه الكريم وهي التي أخرج منها آدم نبيه وخليفته إلى أرضه بما سبق في سابق علمه. وخلق النار فأعدها دار الخلود لمن كفر به وألحد في آياته وكتبه ورسله وجعلهم محجوبين عن ملته. وأن الله تبارك وتعالى يجيء يوم القيامة والملك صفا صفا لعقد الأمم وحسابها وعقوبتها وثوابها وتوضع الموازين لوزن أعمال العباد. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ويكتبون صحائفهم بأعمالهم. فمن أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا ومن أوتي كتابه وراء ظهره فأولئك يصلون سعيرا. وأن الصراط حق يجوز العباد بقدر أعمالهم فناجون متفاوتون في سرعة النجاة عليهم من نار جهنم وقوم أوقتهم فيها أعمالهم. والإيمان بحوض رسول الله تلدهم أمته لا يرضى من شرب منه ويذاب عنه من بدل وغير. وأن الإيمان قول باللسان وإخلاص في القلب وعمل بالجوارح يزيد بزيادة الأعمال وينقص برأسها لا يكون فيها النقص وفيها زيادة. ولا يكون قول الإيمان إلا بالعمل ولا قول وعمل إلا بالنية ولا قول وعمل ونية إلا بموافق سنة. وأنه لا يكون أحد بذنب من أهل القبلة. وأن الشهداء أحياء عند ربهم يرزقون. وأرواح أهل السعادة باقية ناعمة إلى يوم يبعثون. وأرواح أهل الشقاوة معذبة إلى يوم الدين. وأن المؤمنين يفتنون في قبورهم ويسرون يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. وأن على العباد حفظة يكتبون أعمالهم ولا يصدر شيء من ذلك عن علم ربهم. وأن ملك الموت يقبض الأرواح بإذن ربه. وأن خير القرون الذين رأوا رسول الله وآمنوا به ثم الذين يلونهم وأفضل الصحابة الخلفاء الراشدون المهديون أبو بكر ثم عمر ثم عثمان ثم علي رضي الله عنهم أجمعين. وأن لا يذكر أحد من صحابة رسول الله إلا بأحسن ذكر والإمساك عما شجر بينهم. وأنهم أحق الناس أن يلتمس لهم أحسن المخارج ويقال بهم أحسن المذاهب. والطاعة لأئمة المسلمين من ولاة أمورهم وعلمائهم واتباع السلف الصالح واقتداء آثارهم والاستغفار له وترك المراء والجدال في الدين وترك كل ما أحدثه المحدثون. وصلى الله على سيدنا محمد نبيه وعلى آله وأزواجه وذريته وسلم تسليما كثيرا. هذه هي المقدمة التي هي في أصول الإيمان. نعم. بأسانيدكم حفظكم الله. باب ما يجب من الوضوء والغسل. الوضوء يجب لما يخرج من أحد مخرجين من بول أو غائط أو ريح أو لما يخرج من الذكر المني مع غسل الذكر كله منه. وما الأبيض الرقيق يخرج
يخرج غالبا بإثر البول يجب منه ما يجب من البول. وأما من يفهم الماء الدافع الذي يخرج عند اللذة الكبرى بالجماع رائحته كرائحة الرجل وماء المرأة ماء رضيع الأصفر يجب منه الطهور، فيجب من هذا طهور جميع الجسد كما يجب من طهور الحيضة. وأما دم الاستحاضة فيجب منه الوضوء، ويستحب لها ولسلس البول أن يتوضأ لكل صلاة، ويجب الوضوء من زوال العمل بنوم مستثقل أو إغماء أو سكر أو تخبط جمود. ويجب الوضوء من الملامسة للذة والمباشرة بالجسد للذة والقبلة للذة ومن مس الذكر. واختلف في مس المرأة فرجها في إيجاب الوضوء بذلك. ويجب الطهور مما ذكرنا من خروج الماء الدافق للذة في نوم أو يقظة من رجل أو امرأة أو انقطاع بالحيضة أو الاستحاضة أو النفاس أو بمغيب الحشفة في الفرج وإن لم ينزل. ومغيب الحشفة في الفرج يوجب الغسل ويوجب الحد ويوجب الصغار ويحسن الزوجين. ويحل المطلقة ثلاثة للذي طلقها. ويفسد الحج ويفسد الصوم. وإذا رأت المرأة القصة البيضاء تطهرت. وكذلك إذا رأت الجوفة تطهرت مكانها وأتت بعد يوم أو يومين أو ساعة. ثم إن عاودها دم أو رأت صورة أو كرة تركت للصلاة. ثم إذا انقطع عنها اغتسلت وصلت. ولكن ذلك كله كدم واحد في الليلة والاستواء حتى يكون ما بين الدمين مثل 8 أيام أو 10 فيكون حيضا مختلفا. ومن تمنى بها الدم بلغت 15 يوما ثم هي مستحاضة تتطهر وتصوم وتصلي ويأتيها زوجها. وإن انقطع الدم فساد وإن كان قرب الولادة اغتسلت وصلت. وإن تمنى بها الدم جلست 60 ليلة ثم اغتسلت وكانت مستحاضة تصلي وتصوم وتطهر. باب طهارة الماء والثوب والبقعة وما يجب من اللباس في الصلاة. والمصلي يناجي ربه فعليه أن يتأهب لذلك بالوضوء أو بالطهر إن وجب عليه الطهر. ويكون ذلك بماء طاهر غير مشروب بنجاسة ولا بماء قد تغير لونه بشيء خالقه من شيء نجس أو طاهر، إنما غير لونه الأرض التي هو بها من سبخة أو حمأة أو نحوهما. وماء السماء وماء العيون وماء الأبار وماء البحر الطيب طاهر مطهر بنجاسة. وما غير لونه بشيء طاهر حل فيه فذلك الماء طاهر غير مطهر وفي وضوء أو طهر أو زوال نجاسة. وما غيرت النجاسة فليست طاهر ولا مطهر. وقليل الماء ينجسه قليل النجاسة وإن لم تغير. وقلة الماء مع إحكام الغسل سنة والسقط منه قلوب وبدعة. وقد توضأ رسول الله لمده وهو وزنه صلى الله عليه وسلم. إذا ورد اسم النبي صلى الله عليه وسلم فصلي عليه. عندك ما هو موجود عندك؟ صلي عليه. وقد توضأ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمده وهو وزن رجل وثلث. وطهر لصائم وهو 4 أولاد بمده عليه الصلاة والسلام. وطهارة البقعة للصلاة واجبة. وكذلك طهارة الثوب فقيل إن ذلك فيهما واجب وجوب الفرائض. وقيل وجوب السنن المؤكدة. وينهى عن الصلاة في معاطم الإبل ومحجة الطريق وظهر بيت الله الحرام والحمام حيث لا يوقد منه ظهره والمزبلة والمجزرة ومقبرة المشركين وكنائسهم. وأقل ما يصلي فيه الرجل من اللباس ثوب ساتر من درع أو رداء والدرع القميص. ويكره أن يصلي بثوب ليس على أكتافه شيء فإن فعل لم يعد. وأقل ما يجب المرأة من اللباس في الصلاة الدرع الحصير الساتر الذي يستر ظهور قدميها. وخمار تتقنع به وتباشر كفيها الأرض في السجود مثل الرجل. باب صفة الوضوء ومسؤوله ومفروضه وذكر الاستنجاء والاستجمار. وليس الاستنجاء مما يجب أن يوصل به الوضوء لا في سنن الوضوء ولا في فرائضه. وهو من باب إيجاب زوال النجاسة به أو الاستعمال لئلا يصلي بها في جسده ويجزئ فعله بغير نية. وكذلك غسل الثوب النجس وصلة الاستنجاء أن يبدأ بعد غسل يده فيغسل مخرج الثوب ثم يمسح ما في المخرج من الأذى بمدد أو غيره أو بيده ثم يحكها بالأرض ويغسلها ثم يستجيب بالماء ويواصل سبه ويسترخي قليلا ويجيد عرق ذلك بيده حتى يتنظف. وليس عليه غسل ما بطن من المخرجين ولا يستجيب بالريح. ومن استجمر ب3 أحجار يخرج آخرهن نقيا أجزاء والماء أطهر وأطيب وأوجب وأحب إلى العلماء. ومن لم يخرج منه بول ولا غائط وتوضأ لحدث أو نوم أو لغير ذلك مما يوجب الوضوء فلا بد من غسل يديه قبل دخولهما في الإناء. ومن سنة الوضوء غسل اليدين قبل دخولهما في الإناء والمضمضة والاستنشاق والاستنثار ومسح الأذنين. وسنة وباقية فريضة. فمن قام إلى وضوء من نوم أو غيره
سنة وباقيه فريضة. ومسح الأذنين سنة وباقيه فريضة. فمن قام إلى وضوء من نوم أو غيره فقد قال بعض العلماء يبدأ فيسمي الله، ولم يره بعضهم من الأمر بالمعروف وكون الإناء على يمينه أمكن له في تناوله، ويبدأ فيغسل يديه قبل أن يدخلهما في الإناء ثلاثا، فإن كان قد بال أو تطور غسل ذلك منه ثم توضأ، ثم يدخل يده في الإناء فليأخذ الماء فيمضمض فاه ثلاثا من غرفة واحدة إن شاء أو 3 غرفات، وإن استاك بأصبعه فحسن، ثم يستنشق بأنفه الماء ويستتره ثلاثا، يجعل يده على أنفه كامتخاطه، ويجزئه أقل من 3 والمضغ والاستنشاق، وله جمع ذلك في غرفة واحدة، والنهاية أحسن. ثم يأخذ الماء إن شاء بيده جميعا وإن شاء بيده اليمنى فيجعله في يديه جميعا، ثم ينقله إلى وجهه فيفرغه عليه غاسلا له بيده من أعلى جبهته، وحده منابت شعر رأسه إلى طرف ذقنه، ودور وجهه كله من حد عظمي لحيه إلى صدغيه، ويمر يديه على ما خرج من ظاهر أجفانه وأسارير جبهته وما تحت مارده من ظاهر أنفه، يغسل وجهه هكذا 3 ويدخل الماء إليه، ويحرك لحيته في غسل وجهه بكفيه ليداخلها الماء لدفع الشعر الماء ولاقيه من الماء، وليس عليه تخفيفها في الوضوء في قول مالك، ويجري عليها يديه إلى آخرها، ثم يمسك يده اليمنى 3 أو 2 يفيض عليهما الماء ويحركها بيده اليسرى، ويخلل أصابع يديه بعضها ببعض، ثم يغسل اليسرى كذلك، ويبلغ فيهما بالغسل إلى المرفقين يدخلهما في غسله. وقد قيل إليهما حد الغسل فليس بواجب الغسل بالفتح. وقد قيل إليهما حد الغسل فليس بواجب إدخالهما فيه، وإدخالهما فيه أحوط لزوال تكلف التحريم. ثم يأخذ الماء بيده اليمنى فيضربه على باطن يده اليسرى، ثم يمسح بهما رأسه يبدأ بمقدمه من أول منابت شعر رأسه، وقد قرن أطراف أصابع يديه بعضها ببعض على رأسه، وجعل إبهامه على صدغيه، ثم يذهب بيديه ماسحا إلى طرف شعر رأسه مما يلي قفاه، ثم يردهما إلى حيث بدأ، ويأخذ بإبهامه خلف أذنيه إلى صدغيه، وكيفما مسح أجزاءه إذا أوعب رأسه والأول أحسن. ولو أدخل يديه في الإناء ثم رفعهما مبلولتين ومسح بهما رأسه أجزاءه، ثم يفرغ الماء على سبابتيه وإبهاميه، وإن شاء غمس ذلك في الماء، ثم يمسح أذنيه ظاهرهما وباطنهما، وتمسح المرأة كما ذكرنا، وتمسح على بلالها ولا تمسح على الوقاية، وتدخل يديها من تحت عقاص شعرها في رجوع يديها في المسح، ثم يغسل رجليه يصب الماء بيده اليمنى على رجله اليمنى، ويعرضها بيده اليسرى قليلا ليعيبها بذلك 3، وإن شاء أخذ أصابعا في ذلك، وإن ترك فلا حرج، والتخليل تطيب للنفس، ويعرف عقبيه وعقبيه، وما لا يكاد يداخله الماء بسرعة بجساوة أو شبه، فليبالغ بالعرق مع صب الماء بيديه، فإنه جاء أثر ويل للأعقاب من النار، وعقب الشرك طرفه وآخره. ثم يفعل باليسرى مثل ذلك، وليس تحريم غسل أعضائه 3 بأمر ولا يجزئونه، ولكنه أكثر ما يفعل، ومن كان يعد بأقل من ذلك أجزاءه إذا أحكم ذلك، وليس كل الناس في إحكام ذلك سواء. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من توضأ فأحسن الوضوء ثم رفع طرفه إلى السماء فقال: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فتحت له أبواب الجنة 8 يدخل من أيها شاء. وقد استحب بعض العلماء أن يقول بإثر الوضوء: اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. ويجب عليه أن يعمل عملا احتسابا لله تعالى لما أمره به يرجو تقبله وثوابه وتطهيره من الذنوب به، ويشعر نفسه أن ذلك تأهب وتنظف لمناجاة ربه والوقوف بين يديه لأداء فرائضه والخضوع له بالركوع والسجود، فيعمل على يقين بذلك وتحفظ فيه، فإن تمام كل عمل بحسن النية فيه. باب في الغسل. أما الطهور فهو من الجنابة ومن الحيضة والنفاس سواء، فإن اقتصر المتطهر على الغسل دون الوضوء أجزاه، وأفضل له أن يتوضأ بعد أن يبدأ بغسل ما بفرجه أو بغسل بالفتح ما بفرجه أو جسده من الأذى، ثم يتوضأ وضوء الصلاة، فإن شاء غسل رجليه وإن شاء أخرهما إلى آخر غسله، ثم يغمس يديه في الإناء ويرفعهما غير قابضا بهما شيئا فيخلل بهما أصول شعر رأسه، ثم يغرف بهما الماء على رأسه 3 غرفات غاسلا له بهن، وتفعل ذلك المرأة وتغرف شعر رأسها وليس عليها حل عقاصها، ثم يفرغ الماء على شق الأيمن ثم على شق الأيسر
سرته ويتابع عمق صورته وتحت حلقه ويخلل شعر لحيته وتحت جناحيه وبين إليتيه وركبتيه وتحت ركبتيه وأسافل رجليه ويخلل أصابع يديه ويغسل رجليه آخر ذلك يجمع ذلك فيهما لتمام غسله ولتمام وضوئه إن كان أخر غسلهما ويحذر أن يمس ذكره في تدلكه بباطن كفه فإن فعل ذلك فقد أوعد ظهره وأعاد الوضوء وإن مسه في ابتداء غسله وبعد أن غسل مواضع الوضوء منه فليمر بعد ذلك بيديه على مواضع الوضوء بالماء على ما ينبغي من ذلك ويكفيه. باب في من لم يجد الماء وصفة التيمم. التيمم يجب بعدم الماء في السفر إذا يجب في الوقت وقد يجب مع وجوده إذا لم يقدر على مسه في سفر أو حضر لمرض نادر أو مريض يقدر على مسه ولا يجد من ما يناوله إياه وكذلك مسافر يطلب منه الماء ويمنعه منه خوف لصوص أو سلاح وإذا أيضا المسافر بوجود الماء في الوقت أخر إلى آخره في الوقت المختار وإذا أيضا المسافر بوجود الماء في الوقت المتتالي أخر إلى آخره وإن يئس منه تيمم في أوله وإن لم يكن عنده منه علم تيمم في وسطه وكذلك إن خاف ألا يدرك الماء في الوقت ورجا أن يدركه فيه ومن تيمم من هؤلاء ثم أصاب الماء في الوقت بعد أن صلى فأما المريض الذي لم يجد أن يناوله إياه فيعلم وكذلك الخائف من سباع نحوها وكذلك المسافر الذي يخاف ألا يدرك الماء في وقت ويرجو أن يدركه فيه ولا يعيد غير هؤلاء ولا يصلي صلاتين بتيمم واحد من هؤلاء إن المريض لا يقدر على مس الماء لضرر بجسمه مقيم وقد قيل يتيمم لكل صلاة وقد روي عن مالك في من ذكر صلوات أن يصليها بتيمم واحد والتيمم بالصعيد الظاهر وهو ما ظهر على وجه الأرض منها من تراب أو رمل أو حجارة أو صدقة يضرب بيديه الأرض فإن تعلق بهما شيء نفضهما نفضا خفيفا ثم يمسح بهما وجهه كله مسحا ثم يضرب بيديه الأرض فيمسح بيمناه بيسراه يجعل أصابع يديه اليسرى على أطراف أصابع يديه اليمنى ثم يمر أصابعه على ظهر يده وذراعه وقد حمى عليه أصابعه حتى يبلغ المرفقين ثم يجعل كفه على بطن ذراعه من طيب الفقه قابضا عليه حتى يبلغ الكوع من يده اليمنى ثم يجري باطن لهمه على ظاهر لهم يده اليمنى ثم يمسح اليسرى باليمنى هكذا فإذا بلغ الكوع مسح كفه اليمنى بكفه اليسرى إلى آخر أطرافه ولو مسح اليمنى باليسرى واليسرى باليمنى كيف شاء وتيسر عليه أوعب المسح الأجزاء وإذا لم يجد الجنوب أو الحائل الماء للطهور تيمما وصليا فإذا وجد الماء تطهر ولم يعيد ما صليا ولا يضرب الرجل امرأته التي انقطع عنها دم حيض أو نفاء أو نفاس في التطهر بالتيمم حتى يجد من الماء ما تتطهر به المرأة ثم يتطهران به جميعا وفي باب جامع الصلاة شيء من مسائل التيمم. باب في المسح على الخفين وله أن يمسح على الخفين في الحضر والسفر ما لم ينزلهما وذلك إذا أدخل فيهما رجليه بعد أن غسلهما في وضوء تحريم في الصلاة هذا الذي إذا أحدث وتوضأ مسح عليهما وإلا فلا وصلة المسح أن يجعل يده اليمنى من فوق الخف من طرف الأصابع ويده اليسرى من تحت ذلك ثم يذهب بيديه إلى حد الكعبين وكذلك يفعل باليسرى ويجعل يده اليسرى من فوقها واليمنى من أسفلها ولا يمسح على طين في أسفل خفه أو روث دابة حتى يزيله بمسح أو غسل وقيل يبدأ في مسح أسفله من الكعبين إلى أطراف أصابعه ألا يصل إلى عقب خلف خفه شيء من رطوبة ما مسح من خفيه من القشر وإن كان في أسفله فلا يمسح عليه حتى يزيله. باب في أوقات الصلاة وأسمائها. أما صلاة الصبح فهي صلاة الوسطى عند أهل المدينة وهي صلاة الفجر فأول وقتها صلاة الفجر المعتدل بالضياء في أقصى المشرق ذهابا ذاهبا من القبلة إلى نور القبلة حتى يرتفع فيعم الأفق وآخر الوقت الإسفار البين الذي إذا سلم منها بدا حاجب الشمس وما بين هذين وقت واسع وأفضل ذلك أولا ووقت الظهر إذا زالت الشمس عن كبد السماء وأخذ الظل في زيادة ويستحب أن تؤخر في الصيف إلى أن يزيد الظل كل شيء ربعه بعد الظل الذي زالت عليه الشمس وقيل إنما يستحب ذلك في المساجد ليدرك الناس الصلاة وأما الرجل في خاصة نفسه فأول الوقت أفضل له وقيل أما في شدة الحر فالأفضل له أن يبرد بهما وإن كان وحده لقول النبي صلى الله عليه وسلم أبردوا بالصلاة فإن شدة الحر من فيح جهنم. وآخر الوقت أن يصير ظل كل شيء مثله بعد ظل نصف النهار وأول وقت العصر آخر وقت الظهر وآخره أن يصير ظل كل شيء مثليه بعد ظل نصف النهار. وقيل إذا استقبلت الشمس
وقيل إذا استقبلت الشمس بوجهك وأنت قائم غير منكس رأسك ولا مطأطئ له، فإن نظرت إلى الشمس ببصرك فقد دخل الوقت، وإن لم ترها ببصرك فلم يدخل الوقت، وإن نزلت عن بصرك وإن نزلت عن بصرك فقد تمكن دخول الوقت. والذي وصف مالك رحمه الله أن الوقت فيها ما لم تصفر الشمس. ووقت المغرب وهي صلاة الشاهد يعني الحاضر، يعني أن المسافر لا يقصرها ويصليها كصلاة الحاضر، فوقتها غروب الشمس، فإن توارت الحجاب وجبت الصلاة لا تؤخر، وليس لها إلا وقت واحد لا تؤخر عنه، ووقت صلاة العتمة وهي صلاة العشاء، وهذا الاسم أولى بها غيبوبة الشفق. والشفق الحمرة الباقية في المغرب من بقايا شعاع الشمس، فإن لم يبق في المغرب صفرة ولا حمرة فقد وجب له، ولا ينظر إلى البياض في المغرب، فذلك لها وقت إلى ثلث الليل، ممن يريد تأخيرها لشغل أو عذر والمبادرة بها أولى، ولا بأس أن يؤخرها أهل المساجد قليلا لاجتماع الناس، ويكره النوم قبلها والحديث بغير شغل بعدها. باب في الأذان والإقامة. والأذان واجب في المساجد وجماعات الغالبة، فأما الرجل في خاصة نفسه فإن أذن فحسن ولا بد له من الإقامة، وأما المرأة فإن أقامت فحسن وإلا فلا حرج، ولا يؤذن من صلاة قبل وقتها إلا الصبح، فلا بأس أن يؤذن لها بالسدس الأخير من الليل. والأذان الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. ثم ترجع بأرفع من صوتك أول مرة، فتكبر التشهد فتقول أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. أي كنت في بداية الصبح زدتها. نعم، هذا الترجيع هو في أذان أبي محذورة، مشهور ومعروف في السنن. نعم. فإن كنت في بداية الصبح زدتها هنا، الصلاة خير من النوم، الصلاة خير من النوم. لا تقل ذلك من غير بداية الصبح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله مرة واحدة. والإقامة وتر، الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. باب صفة العمل في الصلوات المفروضة وما يتصل بها من النوافل والسنن. والإحرام في الصلاة أن تقول الله أكبر لا يجوز غير هذه الكلمة، وترفع يديك حتى منكبيك أو دون ذلك، ثم تقرأ فإن كنت في الصبح قرأت جهرا بأم القرآن، ولا تستفتح بسم الله الرحمن الرحيم في أم القرآن ولا في السورة التي بعدها. فإذا كنت والضالين فقل آمين، إن كنت وحدك أو خلف إمام وتخفيها، ولا يقول الإمام فيما جهر فيه ويقولها فيما أسر فيه، وفي قوله إياها بجهل اختلاف. ثم تقرأ سورة من طوال المفصل، وإن كنت أطول من ذلك فحسن، وإن كانت أطول من ذلك فحسن بقدر التغليس، وتجهر بقراءتها. فإذا تمت السورة كبرت في انحطاطك للركوع، فتمكن يديك كركبتين، وتسوي ظهرك مستويا، ولا ترفع رأسك ولا تطأطئه، وتجافي بضبعيك عن جنبيك، وتعقل الخضوع بذلك بركوعك وسجودك، ولا تدعو في ركوعك وقل إن شئت سبحان ربي العظيم وبحمده، وليس في ذلك توقيت قول ولا حد في اللبث. ثم ترفع رأسك وأنت قائل سمع الله لمن حمده، ثم تقول اللهم ربنا ولك الحمد، إن كنت وحدك، ولا يقولها الإمام، ولا يقول المأموم سمع الله لمن حمده، ويقول اللهم ربنا ولك الحمد. وتستوي قائما مطمئنا مترسلا، ثم تهوي ساجدا لا تجلس، ثم تسجد وتكبر في انحطاطك للسجود، فتمكن جبهتك وأنفك من الأرض، وتباشر بكفيك الأرض باسطا يديك مستويتين إلى القبلة، تجعلهما حذو أذنيك أو دون ذلك، وكل ذلك واسع، غير أنك لا تفترش ذراعيك في الأرض، ولا تضم عرضيك إلى جنبيك، ولكن يجنح بهما تجريحا وسطا، وتكون رجلاك في سجودك قائمتين، وبطون إبهامهما إلى الأرض، وتقول إن شئت في سجودك سبحانك ربي ظلمت نفسي وعملت سوءا فاغفر لي، أو غير ذلك إن شئت، وتدعو في السجود إن شئت، وليس بطول ذلك وقت، وأقله أن تطمئن مفاصلك متمكنا. ثم ترفع رأسك بالتكبير فتجلس، فتثني رجلك اليسرى في جلوسك بين السجدتين، فتثني رجلك اليسرى في جلوسك بين السجدتين، وتنصب اليمنى وبطون أصابعها إلى الأرض، وترفع يديك عن الأرض وعلى ركبتين، ثم تسجد الثانية كما فعلت أولا، ثم تقوم من الأرض كما أنت معتمدا على يديك، لا ترجع جالسا لتقوم من جلوس، ولكن كما ذكرت لك، وتكبر في حال قيامك، ثم تقرأ كما قرأت في الأولى أو دون ذلك، وتفعل مثل ذلك سواء، غير أنك تقنط بعد الركوع، وإن شئت
ولا تقبل على رجلك اليسرى، وإن شئت حنيت اليمنى في انتصابها فجعلت جنبهما إلى الأرض فواسع، ثم تتشهد وتشهد: التحيات لله، الزاكيات لله، الطيبات، الصلوات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن سلمت بعد هذا أجزاء ومما تزيده من شيء. وأشهد أن الذي جاء به محمد الحق، وأن الجنة حق، وأن النار حق، وأن الساعة آتية لا ريب فيها، وأن الله يبعث من في القبور. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وارحم محمدا وآل محمد، وارحم محمدا وآل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على ملائكتك المقربين وعلى أنبيائك المرسلين وعلى أهل طاعتك أجمعين. اللهم اغفر لي ولوالدي ولأئمتنا ولمن سبقنا بالإيمان مغفرة عجمة. اللهم إني أسألك من كل خير سألك محمد صلى الله عليه وسلم، وأعوذ بك اللهم إني أسألك من كل خير سألك من محمد نبيك، وأعوذ بك من كل شر سعادة من محمد نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات، ومن فتنة القبر، ومن فتنة المسيح الدجال، ومن عذاب النار وسوء المصير. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم وعلى عباد الله الصالحين. ثم تقول: السلام عليك تسليمة واحدة عن يمينك تنسب بها قبالة وجهك وتتباين برأسك. هكذا يفعل الإمام والرجل وحده. وأما المأموم فيسلم واحدة يتيامن بها قليلا ويرد أخرى على الإمام قبالته يشير بها إليه، ويرد على من كان سلم عليه يساره، فإن لم يكن سلم عليه أحد لم يرد على يساره شيئا، ويجعل يديه بتشهده على فخذيه. طبعا ما يتعلق بالتسليمة الواحدة والتسليمتان، الصحيح تسليمتان. التسليمة ورد فيها بعض الأحاديث لكن لا يصح منها شيء، ورد فيها أثار عن بعض الصحابة صحيحة، أما الأحاديث المرفوعة فلم يصح في التسليمة الواحدة شيء. نعم. ويقلب أصابع يديه اليمنى ويبسط السبابة يشير بها وقد نصب حرفها إلى وجهه، واختلف في تحريكها، فقيل يعتقد بالإشارة بها أن الله إله واحد، ويتأول من يحرك أنها مقمعة لشيطان. وأحسن تأويل ذلك أن يذكر بذلك من أمر الصلاة ما يمنعه إن شاء الله عن السهو فيها والشغل عنها. ويبسط يده اليسرى على فخذه الأيسر ولا يحركها ولا يشير بها. ويستحب الذكر بإثر الصلوات: يسبح الله 33، ويحمد الله 33، ويكبر الله 33، ويختم 100 بلا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ويستحب بإثر صلاة الصبح كمال في الذكر والاستغفار والتسبيح والدعاء إلى طلوع الشمس أو قرب طلوعها وليس بواجب. ويركع ركعتي الفجر قبل صلاة الصبح بعد الفجر، يقرأ في كل ركعة من القرآن يسرها، والقراءة في الظهر بنحو القراءة في الصبح من الطول أو دون ذلك قليلا، ولا يشرع فيها بشيء من القراءة. ويقرأ في الأولى والثانية في كل ركعة من القرآن وسورة سرا، وفي الآخرتين بأم القرآن وحدها سرا. ويتشهد في الجلسة الأولى إلى قوله: وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم يقوم فلا يكبر حتى يستوي قائما. هكذا يفعل الإمام والرجل وحده. وأما المأموم فبعد أن يكبر الإمام يقوم المأموم أيضا، فإذا استوى قائما كبر، ويفعل في بقية الصلاة بصيغة الركوع
امرأة معهما قامت خلفهما، وإن كان معهما رجل صلى عن يمين الإمام والمرأة خلفهما ومن صلى لزوجته قامت خلفه، والصبي إن صلى مع رجل واحد خلف الإمام قام خلفه، وإن كان الصبي يعقل لا يذهب ويدع من يقف معه، والإمام راتب إن صلى وحده قام مقام الجماعة. ويكره في كل مسجد له إمام راتب أن تجمع فيه الصلاة مرتين، ومن صلى صلاة فلا يؤم فيها أحدا وإذا سهى الإمام وسجد لسهوه فليتبعه من لم يسجد معه ممن خلفه، ولا يرفع أحد رأسه قبل الإمام، ولا يفعل ذلك إلا بعد فعله، ويفتتح بعده ويقوم بالاثنتين بعد قيامه، ويسلم بعد سلامه، وما سوى ذلك فواسع يفعله معه وبعده أحسن. وكل سهو سهاه المأموم فالإمام يحمله عنه إلا ركعة أو سجدة أو تكبيرة الإحرام أو السلام أو اعتقاد نية الفريضة، وإذا سلم الإمام فلا يثبت بعد سلامه وليصل إلى أن يكون في محله فذلك واسع. باب جامع في الصلاة. وأقل ما يجزي المرأة من اللباس في الصلاة الدرع الحصير السادس الذي يستر ظهور قدميها وهو القميص والخمار الحصير، ويجزئ الرجل في الصلاة ثوب واحد ولا يغطي أنفه أو وجهه في الصلاة أو يضم ثيابه أو يكفف شعره، وكل سهو في الصلاة بزيادة فليسجد له سجدتين بعد السلام يتشهد لهما ويسلم منهما، وكل سهو بنقص فليسجد له قبل السلام إذا تم تشهده ثم يتشهد ويسلم، وقيل لا يعيد التشهد، ومن نقص وزاد سجد قبل السلام، ومن نسي أن يسجد بعد السلام فليسجد متى ما ذكره وإن قال ذلك، وإن كان قبل السلام سجد إن كان قريبا، وإن بعد ابتدأ صلاته إلا أن يكون ذلك من نقص شيء خفيف كالسورة مع أم القرآن أو تكبيرتين أو التشهدين وشبه ذلك فلا شيء عليه، ولا يجوز سجود السهو لنقص ركعة ولا سجدة، ولا لترك القراءة في الصلاة كلها أو في ركعتين منها، وكذلك بترك القراءة في ركعة من الصبح، واختلف في السهو عن القراءة في ركعة من غيرها فقيل يجوز فيه سجود السهو قبل السلام، وقيل يلغيها ويأتي بركعة، وقيل يسجد قبل السلام ولا يأتي بركعة ويعيد الصلاة احتياطا، وهذا الأحسن ذلك إن شاء الله تعالى. ومن سمع تكبيرة أو سمع الله لمن حمده مرة أو القنوت فلا سجود عليه، ومن انصرف من الصلاة ثم ذكر أنه بقي عليه شيء منها فليرجع إن كان بغير ذلك فيكبر تكبيرة يحرم بها ثم يصلي ما بقي عليه، وإن تباعد ذلك أو خرج من المسجد ابتدأ صلاته، وكذلك من نسي السلام، ومن لم يدري ما صلى 3 ركعات أم 4 بنى على يقين وصلى ما شك فيه وأتى برابعة وسجد بعد سلامه، ومن تكلم ساهيا سجد بعد السلام، ومن لم يدري أسلم أم لم يسلم سلم ولا سجود عليه، ومن استنكحه الشك في السهو فلينه عنه فلينه عنه ولا إصلاح عليه، ولكن عليه أن يسجد بعد السلام وهو الذي يطلب ذلك منه، يشك كثيرا أن يكون سهى زاد أو نقص ولا يوقن، فليسجد بعد السلام فقط، وإذا أيقن بالسهو سجد بعد إصلاح صلاته، فإن كثر ذلك منه فهو يعتريه كثيرا أصلح صلاته ولم يسجد بسهوه. ومن قام من 2 رجع مالا من فارق الأرض بيديه وركبتيه، فإذا فرضها تمادى ولم يرجع وسجد قبل السلام. ومن ذكر صلاة صلاها متى ما ذكرها على نحو ما فاتته ثم أعاد ما كان في وقته مما صلى بعدها، ومن عليه صلوات كثيرة صلاها في كل وقت من الليل أو النهار، وعند طلوع الشمس وعند غروبها وكيفما تيسر له، وإن كانت يسيرة أقل من صلاة الصبح أقل من صلاة يوم وليلة بدأ بهن، وإن فات وقت ما هو في وقته، وإن كثرت بدأ بما يخاف فوات وقته، ومن ذكر صلاة في صلاة فسدت هذه عليه، ومن ضحك بالصلاة أعادها ومن لم يمل الوضوء وإن كان مع إمام تمادى وأعاد، ولا شيء عليه في التبسم والنفخ في الصلاة كالكلام، والعامل بذلك مفسد لصلاته. ومن أخطأ القبلة أعاد في الوقت، وكذلك من صلى بثوب نجس أو على مكان نجس، وكذلك من توضأ بمكان نجس مختلف في نجاسته، وأما من توضأ بماء وكذلك من توضأ بماء نجس مختلف في نجاسته، وأما من توضأ بماء قد تغير لونه أو طعمه أو ريحه عاد صلاته أبدا ووضوءه، ورخص بجمع بين المغرب والعشاء ليلة المطر، وكذلك في قيل وظلمة يؤذن للمغرب أول الوقت خارج المسجد ثم يؤخر قليلا في قول مالك، ثم يقيم في داخل المسجد ويصليها ثم يؤذن للعشاء في داخل المسجد ويقيم ثم يصليها ثم ينصرف وعليه مسبار قبل مغيب الشفق.
الصلاة الأخيرة، وإن حاضت بهذا التقدير لم تقضي ما حاضت في وقته، وإن حاضت ل4 ركعات من النهار فأقل إلى ركعة أو ل3 ركعات من الليل إلى ركعة قضت الصلاة الأولى فقط. واختلف في حدها ل4 ركعات من الليل، فقيل مثل ذلك وقيل إنها حاضت في وقتها فلا تقضيها. ومن أيقن بالوضوء وشك في الحدث ابتدأ الوضوء، ومن ذكر من وضوءه شيئا مما هو فريضة منه فإن كان بالقرب أعاد ذلك ومما يليه، وإن تطاول ذلك أعاده فقط، وإن تعمد ذلك ابتدأ الوضوء وإن طال ذلك، وإن كان قد صلى في جميع ذلك أعاد صلاته أبدا ووضوءه. وإن ذكر مثل المضمضة والاستنشاق ومسح الأذنين فإن كان قريبا فعل ذلك ولم يعد ما بعده، وإن تطاول فعل ذلك لما يستقبل ولم يعد ما صلى قبل أن يفعل ذلك. ومن صلى على موضع طاهر من حصير وبموضع آخر من نجاسة فلا شيء عليه. والمريض إذا كان على فراش نجس فلا بأس أن يبسط عليه ثوبا طاهرا كثيفا ويصلي عليه وصلاة المريض إن لم يقدر على القيام صلى جالسا يقدر على التربع، وإلا في قدر طاقته، وإن لم يقدر على السجود فليؤمن بالركوع والسجود ويكون سجوده أخر من ركوعه، وإن لم يقدر صلى على جنبه أيمن إماما، وإن لم يقدر إلا على ظهره فعل ذلك. ولا يؤخر الصلاة إذا كان في عمله وليصليها بقدر ما يطيق، وإن لم يقدر على مس الماء لضرر به أو لأنه لا يجد من يناوله إياه تيمم، فإن لم يجد من يناوله ترابا تيمم بالحائط إلى جانبه إن كان طينا أو عليه طين، فإن كان عليه جسم أو جير فلا يتيمم به. والمسافر يأخذ الوقت في طين خاض لا يجد أين يصلي فلينزل عن دابته ويصلي فيه قائما يؤمن بالسجود أخفض من الركوع، فإن لم يقدر أن ينزل فيه صلى على دابته إلى القبلة. وللمسافر أن يتنفل على دابته في سفر حيثما توجهت به إن كان سفرا تقصر فيه الصلاة، وليوتر على دابته إن شاء ولا يصلي الفريضة، وإن كان مريضا إلا بالأرض إلا أن يكون إن نزل صلى جالسا إيماء لمرضه، فليصلي على الدابة بعد أن توقف له ويستقبل بها القبلة. ومن ضعف مع الإمام خرج فغسل الدم ثم بنى ما لم يتكلم أو يمشي على نجاسة، ولم يبني على ركعة لم تتم بسجدتيها وليلغها ولا ينصرف بدم خفيف، وليفتنه بأصابعه إلا أن يسيل أو يقبض، ولا يبني في طين ولا حدث. ومن ضعف بعد سلام الإمام سلم وانصرف، وإن ضعف قبل سلامه انصرف وغسل الدم ثم رجع فجلس وسلم. وللضاعف أن يبني في منزله إذا يئس من تلك بقية صلاة الإمام إلا في الجمع فلا يبني إلا في الجامع إلا في الجمعة فلا يبني إلا في الجمعة فلا يبني إلا في الجامعة في الجمع طيب. وللضاعف أن يبني في منزله إذا يئس من تلك بقية صلاة الإمام إلا في الجمع فلا يبني إلا في الجامع. ويغسل قليل الدم من الثوب ولا تعاد الصلاة إلا من كثره، وقليل كل نجاسة غيره وكثيرها سواء. ودم البراغيث ليس عليه غسله إلا أن يتفاحش. باب في سجود القرآن. وسجود القرآن 11 سجدة وهي العزائم، ليس في المفصل منها شيء في ألف لام من صاد عند قوله ويسبحونه وله يسجدون وهو آخرها. فمن كان في صلاة فإذا سجدها قام وقضى من الأنفال أو من غيرها ما تيسر عليه ثم ركع وسجد. وفي الرعد عند قوله وظلالهم بالغدو والآصال. وفي النحو يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون. وفي بني إسرائيل ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. وفي مريم وإذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. وفي الحج أولها ومن يريد
صلاة السفر. ومن سافر مسافة 4 برد وهي 48 ميلا فعليه أن يقصر الصلاة فيصليها ركعتين إلا المغرب فلا يقصرها، ولا يقصر حتى يجاوز بيوت المصر وتصير خلفه ليس بين يديه ولا بغنائه منها شيء، ثم لا يتم حتى يرجع إليها أو يقاربها بأقل من الميل. وإن نوى المسافر إقامة 4 أيام بموضع أو ما يصلي فيه 20 صلاة أتم الصلاة حتى يضعن من مكان ذلك. ومن خرج ولم يصلي الظهر والعصر وقد بقي من النهار قدر 3 ركعات صلاهما سفرتين، فإن بقي قدر ما يصلي فيه ركعتين أو ركعة صلى الظهر حضرية والعصر سفرية. ولو دخل ل5 ركعات ناسيا لهما صلاهما حضريتين، فإن كان بقدر 4 ركعات فأقل إلى ركعة صلى الظهر سفرية والعصر حضرية. وإن قدم في ليل وقد بقي للفجر ركعة فأكثر ولم يكن صلى المغرب والعشاء صلى المغرب 3 والعشاء حضرية. ولو خرج وقد بقي من الليل ركعة فأكثر صلى المغرب ثم صلى العشاء سفرية. باب في صلاة الجمعة. والسعي إلى الجمعة صلى المغرب 3 ثم صلى العشاء سفرية. ولو خرج وقد بقي من الليل ركعة فأكثر صلى المغرب 3 ثم صلى العشاء سفرية. باب في صلاة الجمعة. والسعي إلى الجمعة فريضة، وذلك بجلوس الإمام على المنبر وأخذ المؤذنين في الأذان. والسنة المتقدمة أن يصعدوا حينئذ على المنار فيؤذنون ويحرم حينئذ البيع وكل ما يشغل عن السعي إليها. وهذا الأذان الثاني أحدثه بنو أمية. والجمعة تجب بالمصر والجماعة، والخطبة فيها واجبة قبل الصلاة، ويتوكل الإمام على قوس أو عصا ويجلس في أولها وفي وسطها وتقام الصلاة عند فرضها. ويصلي الإمام ركعتين يجهر فيهما بالقراءة، ويقرأ في الأولى بالجمعة ونحوها، وفي الثانية بها أتاك حديث الغاشية ونحوها. ويجب السعي إليها على من في المصر ومن على 3 أميال منه فأقل، ولا تجب على المسافر ولا على أهل منى ولا على عبد ولا امرأة ولا صبي، وإن حضرها عبد أو امرأة فليصليها. وتكون النساء امرأة أو مسافر. وإن حضرها عبد أو امرأة أو مسافر فليصليها. وتكون النساء خلف صفوف الرجال ولا تخرج إليها الشابة. وينصت للإمام في خطبته ويستغفره الناس. والغسل لها واجب والتهجير حسن، وليس ذلك في أول النهار، وليتطيب لها ويلبس أحسن ثيابه. وأحب إلينا أن ينصرف بعد فرضها ولا يتلفل في المسجد وليتلفل الإشارة قبلها، ولا يفعل ذلك الإمام وليرقى المنبر كما يدخل. باب في صلاة الخوف. وصلاة الخوف للسفر إذا خاف العدو أن يتقدم الإمام بطائفة ويدع طائفة مواجهة العدو، فيصلي الإمام بطائفة ركعة ثم يثبت قائما، ويصلون لأنفسهم ركعة ثم يسلمون فيقفون مكان أصحابهم، ثم يأتي أصحابهم فيحرمون خلف الإمام فيصلي بهم الركعة الثانية ثم يتشهد ويسلم، ثم يقوم الركعة التي فاتتهم وينصرفون. هكذا يفعل في صلاة الفرائض كلها إلا المغرب، فإنه يصلي بالطائفة الأولى ركعتين وبالثانية ركعة. وإن صلى بهم في الحضر لشدة خوف صلى في الظهر والعصر والعشاء لكل طائفة ركعتين، ولكل صلاة أذان وإقامة. وإذا اشتد الخوف على ذلك صلوا محتاما بقدر طاقتهم، مشاة أو ركبانا ماشيا أو ساعدا مستقبل القبلة وغير مستقبلها. باب في صلاة العيدين والتكبير أيام منى. وصلاة العيدين سنة واجبة يخرج لها الإمام والناس ضحوة بقدر إذا وصل حانث الصلاة وليس فيها أذان ولا إقامة، فيصلي بهم ركعتين يقرأ فيهما جهرا بالقرآن وسبح اسم ربك الأعلى والشمس وضحاها ونحوها، ويكبر في الأولى 7 قبل القراءة يعيد فيها تكبيرة الإحرام، وفي الثانية 5 تكبيرات لا يعيد فيها تكبيرة القيام، وفي كل ركعة سجدتان ثم يتشهد ويسلم، ثم يرقى المنبر ويخطب ويجلس في أول خطبته ووسط
سجدتين تامتين ثم يقوم فيقرأ دون قراءة التي تلي ذلك ثم يركع نحو قراءته ثم يرفع كما ذكرنا ثم يقرأ دون قراءته هذه ثم يركع نحو ذلك ثم يرفع رأسه كما ذكرنا ثم يسجد كما ذكرنا ثم يتشهد ويسلم ولمن شاء أن يصلي في بيته مثل ذلك أن يفعل. وليس في صلاة الكسوف الكمال جماعة ويسمى الناس عند ذلك أفلاذا والقراءة فيها جهرا كسائر الركوع النوافل. وليس في مثل صلاة الكسوف الشمس خطبة مرتبة ولا بأس أن يعظ الناس ويذكرهم. باب في صلاة الاستسقاء. وصلاة الاستسقاء سنة تقام يخرج لها الإمام كما يخرج بالعيدين ضحوة فيصلي بالناس ركعتين يجهر فيهما بالقراءة يقرأ بسبح اسم ربك الأعلى والشمس وضحاها وفي كل ركعة سجدتان وركعة واحدة ويتشهد ما يستقبل الناس بوجهه فيجلس جلسة فإذا اطمأن الناس قام متوكئا على قوس أو عصا فخطب ثم جلس ثم قام فخطب فإذا فرغ استقبل القبلة فحول رداءه يجعل ما على منكبه الأيمن على الأيسر وما على الأيسر على الأيمن ولا يقل ذلك وليفعل الناس مثله وهو قائم وهو قعود ثم يدعو كذلك ثم ينصرف وينصرفون ولا يكبر فيها ولا في الكسوف غير تكبيرة الإحرام والفضل والرفع ولا أذان فيها ولا إقامة. باب ما يفعل بالمحتضر في غسل الميت وكفنه وتحنيطه وحمله ودفنه. ويستحب استقبال القبلة للمحتضر وإغلاقه إذا قضى ويلقن لا إله إلا الله عند الموت وإن قدر على أن يكون طاهرا وما عليه طاهر فهو أحسن. ويستحب أن لا يقربه حائل ولا جنب. وأرخص بعض العلماء في القراءة عند رأسه بسورة ياسين ولم يكن ذلك عند مالك الأمر معمولا به ولا بأس بالبكاء بالدموع حينئذ وحسن التعزي والتصرف واجب لمن استطاع وينهى عن صراخ النياحة. وليس بغسل الميت حمل ولكن يلقى ويغسل ووترا بماء وسدر ويجعل في الأخيرة كافه وتستر عورته ولا تقلم أظفاره ولا يحلق شعره تستر عورته وجوبا ولا تقلم أظافره ولا يحلق شعره ويعصر بطنه عصرا رفيقا وإن وضئ وضوء الصلاة فحسن ليس بواجب ويغلب لجنبه في الغسل أحسن وإن أجلس كذلك أوسع ولا بأس بغسل أحد الزوجين صاحبه من غير ضرورة. والمرأة تموت بالسبب لا نساء معها ولا محرم من الرجال فليمم رجل وجهها وكفيها ولو كان الميت رجلا يمم النساء بوجهه ويديه إلى المرفقين إن لم يكن معهن رجل يغسله ولا امرأة بمحارمه فإن كانت امرأة بمحارمه غسلته وسترت عورته وإن كان مع الميتة ذو محرم غسلها من فوق ثوب يستر جميع جسدها. ويستحب أن يكفن الميت في وتر 3 أثواب أو 5 أو 7 وما جبل له من وزرة وقميص وعنابة فذلك محسوب في عدد الأثواب الوتر. وقد كفن النبي صلى الله عليه وسلم في 3 أثواب بيض سحورية أدرج فيها صلى الله عليه وسلم إدراجا ولا بأس أن يقمص الميت ويعمم. وينبغي أن يحنط ويجعل الحنوط بين أكفانه وفي جسده ومواضع السجود منه ولا يغسل الشهيد في المعترك ولا يصلى عليه ويدفن بثيابه ويصلى على قاتل نفسه ويصلى على من قتله الإمام في حد أو قوت ولا يصلي عليه الإمام ولا يتبع الميت بمشمر والمشي أمام الجنازة أفضل. ويجعل الميت في قبره على شقه الأيمن وينصب عليه اللبن ويقول حينئذ اللهم إن صاحبنا قد نزل به وخلف الدنيا وراء ظهره وافتقر إلى ما عندك اللهم ثبت عند المسألة منطقه ولا تفتنه في قبره بما لا طاقة له به وألحقه بنبيه محمد صلى الله عليه وسلم. ويكره البناء على القبور وتجسيسها ولا يوصل المسلم أباه الكافر ولا يدخله قبره إلا أن يخاف أن يضيع بجواره. واللحد أحب إلى أهل العلم من الشق وهو أن يحفر للميت تحت الجوف في حائط قبلة القبر وذلك إذا كانت تربة صلبة لا تتهيأ ولا تتقطع وكذلك فعل برسول الله صلى الله عليه وسلم. باب في الصلاة على الجنائز والدعاء للميت. التكبير على الجنازة 4 تكبيرات يرفع يديه في أولاهن وإن رفع في كل تكبيرة فلا بأس وإن شاء دعا بعد 4 ثم يسلم وإن شاء سلم بعد 4 مكانه ويقف الإمام في الرجل عند وسطه وفي المرأة عند منكبيها. والسلام من الصلاة على الجنائز تسليمة واحدة خفية للإمام والمأموم. وفي الصلاة على الميت قراءة من الأجر
المسألة منطقة ولا تبتني في قلبه بما لا طاقة له به. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. تقول هذا بإثر كل تكبيرة وتقول بعد الرابعة اللهم اغفر لحينا وميتنا وحاضرنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم إنك تعلم متقلبنا ومثوانا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإيمان ومن توفيته منا فتوفه على الإسلام وأسعدنا بلقائك وطيبنا بالموت وطيبه لنا واجعل فيه راحتنا ومسرتنا ثم تسلم. وإن كانت امرأة نعم، هذا ورد عن أبي هريرة أنه قال لم يعزم علينا في الدعاء في الجنائز بشيء، فالأمر فيه واسع يعني. نعم. وإن كانت امرأة قلت اللهم إن أمتك ثم تتمادى بذكرها على التأنيث غير أنك لا تقول وأبدلها زوجا خيرا من زوجها لأنها قد تكون زوجا في الجنة لزوجها في الدنيا. ونساء الجنة مقصورات على أزواجهن لا يبغين بهم بدلا. الرجل قد يكون له زوجات كثيرة في الجنة ولا يكون للمرأة أزواج ولا بأس أن تجمع الجنائز في صلاة واحدة. ويلي الإمام الرجال إن كان فيه نساء وإن كانوا رجالا جعل أقربهم مما يلي الإمام وجعل من دونه النساء وصبيان من وراء ذلك إلى القبلة. ولا بأس أن يجعلوا صفا واحدا ويقرب إلى الإمام أفضلهم. وأما دخل الجماعة في قبر واحد فيجعل أفضلهم مما يلي القبلة. ومن قتل ولم يصلى عليه وولي فإنه يصلى على قبره ولا يصلى على من صلي عليه ويصلى على أنفل الجسد واختلف بالصلاة على مثل اليد والرجل. باب في الدعاء للطفل والصلاة عليه وغسله. تثني على الله تبارك وتعالى وتصلي على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم ثم تقول اللهم إنه عبدك وابن عبدك وابن أمتك أنت خلقته ورزقته وأنت أمته وأنت تحييه. اللهم فاجعله لوالديه سلفا وذخرا وفرطا وأجرا وثقل به موازينهم وأعظم به أجورهم ولا تحرمنا وإياهم أجره ولا تفتنا وإياهم بعده. اللهم ألحقه بصالح سلف المؤمنين في كفالة إبراهيم وابدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وعافيه من فتنة القبر ومن عذاب جهنم. تقول ذلك بكل تكبيرة وتقول بعد الرابعة اللهم اغفر لأسلافنا وأفراطنا ولمن سبقنا بالإيمان. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإيمان ومن توفيته منا فتوفه على الإسلام. وفي المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. وتسلم ولا يصلون على من لم يستهل صارخا ولا يرث ولا يورث. ويكره أن يدفن السق في الدور ولا بأس أن يغسل النساء الصبي الصغير ابن 6 سنين أو سنة ولا يغسل الرجال الصبية واختلف فيها إن كانت لم تبلغ أن تشتهي والأول أحب إلينا. باب في الصيام. وصوم شهر رمضان فريضة يصوم رؤية الهلال ويفطر لرؤيته كان 30 يوما أو 29 يوما. فيقوم الهلال فيعد 30 يوما من قرة الشهر الذي قبله ثم يصام. كذلك بالفطر ويبين الصيام في أوله وليس عليه في البيات بقية. ويتم الصيام إلى الليل. ومن السنة تعجيل الفطر وتأخير السحور وإن شك في الفجر فلا يأكل ويصام يوم الشك ليختار به من رمضان. ومن صامه كذلك لم يجزه وإن وافقه من رمضان. ولمن شاء صوم تطوعا أن يفعل. ومن أصبح فلم يأكل ولم يشرب ثم تبين له أن ذلك اليوم من رمضان لم يجزه وليمسك عن الأكل في بقيته لم يجزه وليمسك عن الأكل في بقيته ويقضيه. وإذا قدم المسافر مفطرا أو طهرت الحائض نهارا فله الأكل في بقية يومها. ومن أفطر في تطوعه عامدا أو سافر فيه فأفطر لسفره فعليه القضاء. وإن أفطر سائلا فلا قضاء عليه بخلاف الفريضة. ولا بأس بالسواك والإصرام في جميع نهاره. ولا تكره له الحجامة إلا خفية التغليظ. ومن رآه القيء في رمضان فلا قضاء عليه. وإن استطاع فقال عليه القضاء. وإذا خافت الحامل على ما في بطنها أفطرت ولم تطعم
وليس على من أفطر في قضاء رمضان متعمدا كفارة، ومن أغمي عليه ليلا فأفاق بعد طلوع الفجر فعليه قضاء الصوم ولا يقضي من الصلوات إلا ما أفاق من وقته. وينبغي للصائم أن يحفظ لسانه وجوارحه ويعظم من شهر رمضان ما عظم الله سبحانه، ولا يقرب الصائم النساء الوقت ولا مباشرة ولا قبلة بلذة في نهار رمضان، ولا يحرم ذلك عليه في ليله، ولا بأس أن يصبح جنبا من الوقت. ومن ارتد في نهار رمضان بمباشرة أو قبلة فأبدى لذلك فعليه قضاء، وإن تعمد ذلك حتى أمن فعليه كفارة. ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، وإن كنت فيه بما تيسر فذلك مرجو فضله وتكفير الذنوب به والقيام فيه في مساجد الجماعات بالإمام. ومن شاء قام في بيته وهو أحسن لمن قويت نيته وحده. وكان السلف الصالح يقومون فيه في المساجد ب20 ركعة ثم يوترون ب3 ويفصلون بين الشفع والوتر بسلام، ثم صلوا بعد ذلك 36 ركعة غير الشفع والوتر، وكل ذلك واسع. ويسلم من كل ركعتين. قالت عائشة رضي الله عنها: ما زال رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان ولا في غيره على 12 ركعة بعدها الوتر. باب في الاعتكاف. والاعتكاف من نوافل الخير والعكوف المناسبة، ولا اعتكاف إلا بصيام، ولا يكون إلا متتابعا، ولا يكون إلا في المساجد كما قال سبحانه: وأنتم عاكفون في المساجد، فإن كان بلد فيه جمعة فلا يكون إلا في جامع إلا أن ينذر أياما لا تأخذه فيها جمعة، وأقل ما هو أحب إلينا من الاعتكاف 10 أيام. ومن نذر اعتكاف يوم فأكثر لزمه، وإن نذر ليلة لزمه يوم وليلة. ومن أفطر فيه متعمدا فليبتدئ اعتكافه، كذلك من جامع فيه ليلا أو نهارا ناسيا متعمدا. وإن مرض خرج إلى بيته فإذا صح بنى على ما تقدم، وكذلك إن حرث معتكفا. وحرمة الاعتكاف عليهما في المرض وعلى الحائض بالحيض، فإذا طهرت الحائض أو أفاق المريض بليل أو نهار رجع ساعة إلى المساجد. ولا يخرج معتكفه إلا لحاجة الإنسان، ولا يدخل معتكفه قبل غروب الشمس من الليلة التي يريد وليدخل معتكفه قبل غروب الشمس من الليلة التي يريد أن يبتدئ فيها اعتكافه. ولا يكون مريضا ولا يصلي على جنازة، ولا يخرج لتجارة ولا شرط في الاعتكاف. ولا بأس أن يكون إمام المسجد، وله أن يتزوج أو يعمل نكاح غيره. ومن اعتكف أول الشهر وسطه خرج من اعتكافه بعد غروب الشمس من آخره. وإن اعتكف بما يتصل فيه اعتكافه بيوم الفطر فليبت ليلة الفطر في المسجد حتى يخرج منه إلى المصلى. باب في زكاة العين والحرث والماشية وما يخرج من المعدن، وذكر الجزية وما يخرج من تجار أهل الذمة والحربيين. وزكاة العين والحرث والماشية فريضة، أما زكاة الحرث فيوم حصاده، والعين والماشية ففي كل حول مرة. ولا زكاة من الحب والتمر في أقل من 5 أوسق، وفي ذلك 6 أقفزة وربع قفيز، والوسق 60 صاعا بصاع النبي صلى الله عليه صلى الله عليه وسلم، وهو 4 أمداد في مده عليه الصلاة والسلام. ويجمع القمح والشعير والسلط في الزكاة، فإذا اجتمع من جميعهما 5 أوسق فليزكى ذلك. وكذلك تجمع أصناف القطنية، وكذلك تجمع أصناف التمر، وكذلك أصناف الزبيب والأرز والدخن والذرة، وكل واحد منها صنف لا يضر إلى الآخر في الزكاة. وإذا كان في الحائط أصناف من التمر أدى الزكاة عن الجميع من وسطه. ويزكى الزيتون إذا بلغ حبه 5 أوسق أخرج من زيته، ويخرج من الجلجلان وحب الفجل من زيته. فإن باع ذلك أجزأه أن يخرج من ثمنه إن شاء الله. ولا زكاة في الفواكه والخضر، ولا زكاة من الذهب في أقل من 20 دينارا. فإذا بلغت 20 دينارا ففيها نصف دينار ربع العشر، فما زاد فبحساب ذلك وإن قل. ولا زكاة من الفضة في أقل من 200 درهم، وذلك في 5 أواق، والأوقية 40 درهما من وزن 7، أعني أن 7 دنانير وزنها 10 دراهم. فإذا بلغت هذه الدراهم 200 درهم ففيها ربع عشرها 5 دراهم، فما زاد فبحساب ذلك. ويجمع الذهب والفضة في الزكاة، فمن كان له 100 درهم و10 دنانير فليخرج من كل مال ربع عشره. ولا زكاة في الفضة حتى تكون للتجارة. فإذا بعتها بعد حول فأكثر من يوم أخذت ثمنها أو زكيته ففي ثمنها زكاة لحول واحد أقامت قبل البيع حولا أو أكثر، إلا أن تكون مديرا لا يستقر بيدك
بلا عين ولا عرض، فإنك تقوم عروضك كل عام وتزكي ذلك مع ما بيدك من العين. وحول ربح المال حول أصله، وكذلك حول نسل الأنعام حول الأمهات، ومن له مال تجب فيه الزكاة وعليه دين مثله أو ينقصه عن مقدار مال الزكاة فلا زكاة عليه، إلا أن يكون عنده مال لا يزكى من عروض مقتناة أو رقيق أو حيوان مقتناه أو عقار أو ربع ما فيه وفاء لدينه، فليزكي ما بيده من المال، فإن لم تفع عروضه بدينه حسب بقية دينه فيما بيده، فإن بقي بعد ذلك ما فيه الزكاة زكاه. ولا يسقط الدين زكاة حب ولا تمر ولا ماشية، ولا زكاة عليه في دين حتى يقبضه، وإن قام أعواما فإنما يزكيه لعام واحد بعد قبضه، وكذلك العرض حتى يبيعه، وإن كان الدين أو العرض من ميراث فليستقبل حولا بما يطلب منه. وعلى الأصاغر الزكاة في أموالهم في العين والحرث والماشية كزكاة الفطر، ولا زكاة على عبد ولا على من فيه بقية رق في ذلك كله. وإذا أعتق فليأتلف حولا من يوم الإذن بما يملك من ماله، ولا زكاة على أحد في عبده وخادمه وفرسه وداره ولا ما يتخذ للقنية من الرباع والعروض، ولا فيما يتخذ للباس من الحرير. ومن ورث عرضا أو وهب له أو رفع من أرضه زرعا فزكاه فلا زكاة عليه في شيء من ذلك حتى يباع ويستقبل به حولا من يوم يقبض ثمنه. وفيما يخرج من المعدن من ذهب أو فضة الزكاة إذا بلغ وزن 20 دينارا أو 5 أواق فضة ففي ذلك ربع العشر وخروجه. وكذلك بما يخرج بعد ذلك متصلا به وإن قل، فإذا انقطع نيله بيده وابتدأ غيره لم يخرج شيئا حتى يبلغ ما فيه الزكاة. وتؤخذ الجزية من رجال أهل الذمة الأحرار البالغين، ولا تؤخذ من نسائهم وصبيانهم وعبيدهم. وتؤخذ من المجوس ومن نصارى العرب. والجزية على أهل الذهب 4 دنانير، وعلى أهل الورق 40 درهما. وعلى أهل الورق 40 درهما، ويخفف عن الفقير، ويؤخذ ممن تجر منهم من أفق إلى أفق عشر ثمن ما يبيعونه. وإن اختلفوا في السنة مرارا، وإن حملوا الطعام خاصة إلى مكة والمدينة خاصة أخذ منهم نصف العشر من ثمنه، ويؤخذ من تجار الحربيين العشر إلا أن ينزلوا على أكثر من ذلك. وفي الركاز وهو دفن الجاهلية الخمس على من أصابه. حسبك. إلى هنا بلغ المجلس الأول.